عم تتخذوا منطق فرض الرأي أو فرض القوة، يعني أنت بدك تمشي اللي أنت بدك إياه لأنه عندك the strength card، فأنت عم تحاول تمشي الأمور بمنطلق القوة، مع إنه بعض الأمور بتتطلب يعني بينك وبين هالشخص بتتطلب بعض الدبلوماسية أو بعض المرونة. واحدة من الأسباب اللي سببت خلل بالعلاقة أو مشاكل بينكم إنه أنتوا ما بتحكوا فعلا شو هو اللي بتحسوا فيه، تكتموا على مشاعركم من أجل إنه يعني تبان بشخصية أقوى. يعني أنت بدك وهو أيضا بده يبان بشخصية قوية، يعني بتحس إنه أنت بس تعبر عن مشاعرك ما بدك تهين بكرامتك أو تنزل من كرامتك تجاه الشخص، فما بتعبر عن اللي بتحس فيه. عندكم كرامة عالية أنت وهالشخص. أيضا في تغيرات صارت من الناحية العاطفية بينكم، يعني ببداية التواصل بينكم أو بداية العلاقة بينكم المشاعر كانت عالية بينكم، التواصل بينكم كان كتير عالي، ولكن في تغيرات مفاجئة صارت بينكم، في لخبطة صارت فجأة، خرب الوضع بينكم فجأة. فممكن تكون أنت وهالشخص بديت بالعلاقة بسرعة وانتهت أيضا بسرعة. أيضا أساسات العلاقة عم شوف بينك وبين هالشخص كان فيها شوي خلل أو كانت مهزوزة شوي، لأنه الكرت عندك مكرر مرتين، بهدك وبهدك. الأساسات بينكم ما اشتغلتوا عليها صح، ما كنتوا من بداية العلاقة صريحين مع بعض، فالأساسات بينكم مش قوية كتير، فمشان هيك صار في لخبطة بينكم. أيضا ممكن أنت تكون تشك فيه من الناحية العاطفية، إنه هو مش يعني ممكن هو بيحكي لك إنه بيحبك أو إشي، بس أنت ممكن يكون في عندك شك بحقيقة مشاعر هالشخص. فهاي أيضا تعتبر من الأساسات المهزوزة بالعلاقة. خلينا نشوف شو هي خطوتك بالمستقبل. عم شوفك عم تركز، رح تركز على الأمور الإيجابية. يعني في عندك بالمستقبل نظرة إلى الأمور، ولكن من ناحية إيجابية. يعني بدك تنظر على الجمال بالأشياء، على الإشي الجميل بالشي وتركز عليه. أيضا عم شوف من ناحية ال communication أو من ناحية التواصل، في عندك رح يصير مع شخص تواصل كتير منيح، شخص رح تتفاهم معه، بيجوز هو نفس الشخص. هيدا يصير في بينكم للمنفصلين رجوع، وللي للي بينكم الوضع مش كتير منيح حاليا. عم شوف من ناحية التواصل، يعني من ناحية المصارحة الوضع بينكم رح يكون أفضل. ولكن عندك Knight of Pentacles، هاي الفارس، فارس ال coins أو فارس النقود، حركته بطيئة شوي، فخطواتك بالمستقبل رح تكون بطيئة، ولكن عم شوفك رح تدرس الخطوات أكتر. يعني قبل ما تتخذ أي قرار عم شوفك عم تدرس الأمور أكتر. أيضا أنت بالمستقبل مركز على رح تركز على الجانب العاطفي. عم شوف إنه أنت Nine of Cups، أنت بتفكيرك عم تطمح إلى كيف توصل إلى الرضا النفسي أو إلى الرضا الذاتي مع هالشخص وبعلاقتك مع هالشخص. فبشوف من جهة برج الأسد البعض منكم فعلا بده يحط مجهود بهالعلاقة. أيضا الأبراج اللي ممكن تتعامل معها، قبل ما أنسى، قبل ما نشوف شو خطوات الحبيب المستقبلية، الأبراج اللي ممكن أنت عم تتعامل معها ممكن تكون أبراج نارية، ولكن بتوقع أغلبية الطاقة النارية بالقراءة هي طاقتك. ممكن عم تكون عم تتعامل مع أبراج ترابية. مش عم نشوف كتير أبراج مائية، ولكن بالغالبية ترابية وأيضا هوائية. ممكن يكون مائي هالشخص، ولكن مش كتير مبين عندي مائي. ممكن يكون أي برج طبعا، هي فقط احتمالات. بالنسبة لخطوة الحبيب القادمة أو خطوته في المستقبل، عم شوف إنه هو مركز كتير على الجانب الروحاني. هالشخص عم يحاول يتقرب إلى الله أكتر، أو عم يحاول يعني يرتقي أو يعلى بروحانيته، لأنه هو بده، عم شوف بده أيضا يصلح الأمور معك من الناحية العاطفية، بده يكسبك كصديق هالشخص قبل ما يكسبك كحبيب. للبعض منكم عم شوفه منعزل، وإذا أنت بعلاقة جديدة غير هالشخص عم شوف هو عم يراقب من بعيد علاقتك، أو عم يشوف تحركاتك مع الأشخاص الجديدة بحياتك. شخص عم شوفه حاليا منعزل منطوي على حاله، عم يبحث عن أجوبة بالمجال الروحاني، أو عم يحاول إنه يفهم آخر العلاقة بينكم شو هي، لأنه مبين إنه هو بخطوته القادمة من ناحية المشاعر هالشخص في عنده مشاعر كتير فياضة، في أوراق مائية هون كتير. فمن الناحية العاطفية عم شوفه كتير بده يعبر لإلك، أو كتير بيكن مشاعر لإلك، إلى إنه عنده Eight of Swords. فهالشخص من الناحية العقلية مشوش، لسه مشوش، لسه في عنده مخاوف داخلية. أيضا عم يحس إنه هو بصراع، عم يحس إنه في منافسة بينه وبين الأشخاص اللي حواليك، أو في منافسة بينه وبينك تجاه إشي معين. عم يحس إنه العلاقة بينكم فيها كتير من مش التناقض، ولكن فيها كتير من التحدي. وهو عم يحس إنه دائما لازم يظهر بصورة قوية تجاهك هالشخص. ولكن عم شوف إنه عنده The Empress card. The Empress card هي امرأة تتمتع بحنان عاطفي كتير كبير، يعني هالشخص رح يكون متعاطف كتير بالعلاقة بينكم، تجاه العلاقة يعني بينكم وتجاهك أنت شخصيا. نشوف إنه هو رح يكون كتير متعاطف مع المسألة. وأيضا فقط هو في عنده شوي تشويش وشوي مخاوف وبارانويا. بالنسبة لطاقتكم المشتركة بالمستقبل healing، فأنت وهو رح تركزوا على كيف تشافوا العلاقة بينكم أو كيف تصلحوا الوضع بينكم. عم شوف إنه أنت عندك النية وهو أيضا عنده النية إنه في يكون تصليح للأمور والوضع بينكم. أيضا عندك Temperance card. Temperance card أيضا ترمز إلى الشفاء، يعني الكرتين هدول بيحملوا نفس ال message أو نفس الرسالة. فأنت وهو بدكم توصلوا إلى نقطة وسط أو نقطة عدل أو نقطة تحلوا فيها الأمور بينكم، بالذات من الناحية العاطفية، لأنه في عندكم Ace of Cups، يعني في عندكم بالعاطفة برج الأسد بداية جديدة، ممكن تكون مع هالشخص وممكن تكون مع يعني بداية عاطفية جديدة مع شخص جديد أو شخص آخر. ولكن عم شوف للبعض منكم برج الأسد اللي منفصلين أو اللي مش عم يحكوا مع الحبيب، Ace of Cups، يعني في عندك بدايات جديدة. إذا The Chariot، The Lovers. طيب ممكن أنت عم تكون عم تتعامل مع برج الجوزاء، هالكرت بيتبع برج الجوزاء. ممكن عم تتعامل مع برج السرطان، هالكرت بيتبع برج السرطان. وممكن أيضا عم تتعامل مع برج الثور، لأنه هالكرت عم يتبع برج الثور. أيضا جميع الكروت التوضيحية بال deck هاد جميعها major arcana أو من الكروت الكبيرة، يعني في تغيرات كبيرة رح تصير بينك وبين هالشخص. هلا نساوي breakdown لكل كرت. The Lovers card، انت وهو رح تنحطوا بمطرح في يكون اختيار، او رح تنحط بمطرح انه لازم تختار بين شيئين، او تختاروا انه ترجعوا لبعض او لا، او تختاروا انه تصلحوا العلاقة مع بعض او لا. يختلف الوضع من شخص الى اخر. ايضا The Chariot card، يعني في عندكم تقدم رح يكون سريع، بس تجتمع طاقة الحبيب وطاقتك انت مع بعض، الوضع الحركة بينكم، التقدم بينكم رح يكون كتير سريع، لأنه هالورقة تحكي عن التقدم إلى الأمام، وأيضا رح يكون تقدم كتير سريع. بالنسبة لهالكارت، آخر كارت The High Priest، في عم شوف إنه أنت وهو عم تفكروا بالتزام جدي أو ارتباط جدي، لأنه هالكارت كارت الزواج، ولكن مش ممكن يعني بالضرورة إنه يعني زواج، ولكن بيعني شيء جدي. يعني إذا أنت وهو بعلاقة كاجوال أو علاقة عادية، ممكن تتطور العلاقة إلى إنه يكون فيها ارتباط أو التزام جدي. أيضا البعض منكم اللي بعلاقة ممكن يتطور الوضع إلى خطوبة، أو من خطوبة إلى زواج. الفكرة بهالكرت إنه الأمور يعني رح تطلع step أعلى، أو رح تطلع خطوة أعلى. فهاي طاقتكم المشتركة مع بعض كتير كتير منيحة. عم شوف في عندك بدايات بالحب، بالعاطفة جديدة. عم شوف البعض منكم اللي مش عم يحكي مع الحبيب، في عندكم فرصة بدك انت تشوف إذا رح تستغلها انت وهالشخص، ولكن في عندك فرصة، Ace of Cups، في عندك فرصة جديدة لحتى تبدأ مع هالشخص يعني صفحة جديدة. وأيضا الطاقة بينكم رح تكون كتير سريعة، ففي فرصة لبرج الأسد كتير عالية ببداية حب جديدة، وأيضا تواصل كتير سريع وكتير منيح. okay حبايبي برج الأسد، بتمنى القراءة تكون فادتكم وحبيتوها. إذا حبيت الفيديو لا تنسى تحط لي like و comment share و subscribe. إن شاء الله رح أشوفكم في فيديو قادم. شكرا لكم.